السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون، أنتم تعلمون العلم نور، والعلم صفة الله كما ورد في القرآن المجيد، وهو السميع العليم عليم بذات الصدور عالم الغيب والشهادة. فالعلم يهدي الناس إلى الطريق المستقيم، إلى الطريق السوي، إلى طريق الجنة، إلى الطريق الذي لا يذهب الناس إلى النار. وعدم العلم أي الجهالة تهدي الناس إلى النار، تهدي الناس إلى الضلالة، تهدي الناس إلى معصية الله، تهدي الناس إلى البدعة، تهدي الناس إلى طريق الشيطان، تهدي الناس إلى طرق مختلفة لا تذهب الإنسان إلى الجنة، لا تصل الإنسان إلى الله، لا توصل الإنسان إلى الله. فالجهالة عند العلماء المعصية، والجهالة قد ذهبت بالناس إلى النار، والعلم يقي الناس النار وطريق الشيطان وطرق الشيطان. أنا أريد أن ألقي أمامكم مثالا واحدا للإفهام والتفهيم. الرجل الفاجر يدعي أنا نبي، معاذ الله، معاذ الله ألف مرة. فالناس لا يعلمون، يذهبون إليه والناس يفرون إليه، ويمس يداه ويمس ملابسه استبراكا وتبركا، أعاذنا الله منها، أعاذنا الله منها. فهذه الجهالة تذهب الناس إلى المعصية. فالرجل الواحد، رجل واحد يدعي أنا مهدي، فالناس يذهبون إليه، يفرون إليه، وهم يفهمون بل يقينون هذا مهدي، هذا مهدي، وهذا الرجل يذهبنا إلى الطريق السوي، إلى طريق الجنة. فالجهالة وهي أعظم المعصية
بالقوة. كثير من الناس يعبدون الله، كثير من الناس يذهبون إلى المقابر حبا لله، وهم يفهمون هذا فعل جائز، هذا فعل لا شك في الصحة، وهم يدعون المقابر، وهم يدعون أولياء الله، وتركوا الله وتركوا رسول الله، وهم يدعون الشياطين أيضا بعض مرة. فالعلم نور، والنور يذهب الناس إلى الجنة. أنا أريد أن ألقي أمامكم قول العلامة ابن الجوزي رحمه الله تعالى. قال العلامة: إن أول تلبيس إبليس على الناس صدهم عن العلم، لأن العلم نور، فإذا أطفأ مصابيحهم خبطهم في الظلام كيف شاء. وهذا القول مذكور وموجود في تلبيس إبليس. أرجو منكم أنتم تفهمون مقام العلم، أنتم تفهمون مقام العلماء، أنتم تفهمون العلم ضروري لكل شخص. أنا أختتم بهذه الكلمات المختلفة ومنتشرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.